مساء الخير البنات. اليوم جبت لكم وصفه تاع الكارانتيكا، وصفه المحلات، اقتصادية وبنينه. نبدو بسم الله الوصفة تاعنا. نحتاجو حبه بيض و paquet تاع هذا، paquet تاع حمص مطحون. انا غادي نديره نخلي منه ربع القابسه، كاع نديرها نخلي منها ربع، نفوت النص صاي مقابسه نخلي منها ربع. دير لي هذا السني اللي غادي نستعمله. اللي تبغيها تجيها غليظة شوية كيما انا جاني دير في سني شوية صغير كيما تاعي، اللي تبغيها تجيها شوية رقيقه دير في سني تكبر سني شوية، دير في سني شوية اكبر. هنا ديروا ربع كاس تاع لاتاي زيت، ما تكثروش الزيت باش ما يجيكمش من الفوق مزيت، خاطر هذاك الزيت من بعد يطلع ويجي من الفوق، ما تكثروش الزيت. ديروا نص مغرف صغيرة تاع ملح، الملح حسب الذوق، على خاطر انا درت نص مغرف في البديه وفي التالي عاود دقت وزدت الملح parce que ما كان خاصني شوية ملح، ودرت شوية حرور وزنت الماء بال moule. توزنوا الماء ال moule تخلوه صبع، تعمروه كاع بالماء، ماء عادي بارد من الحنفية، خلوه صبع تاع خاوي، ماشي تعمروه كاع تدفقوه، وكبوه وخلطوه بال fouet. اللي تبغي تستعمل bras mixeur تستعمله، اللي ما تبغيش دير بال fouet كيما انا درت غير بال fouet، غير كيف كيف. تخلوه واحد ربع ساعة يريح وتعاودوها هنايا راه déjà ريح، عاود تخلطوه بال fouet وجيبوا ال moule تاعكم، تشعلوا الغاز، تشعلوا الفرن على اقصى درجه، ديروه في الوسط كيما الكاطو، كيما من نديروا الصابلي في الوسط، وديروا شوية زيت في ال moule وكبوا الخليط تاعكم. يدير لكم ديك الطبقة من الفوق، يجي كيما تاع المحلات، يجي بنين شباب، ما يجيش يابس، يجي طري. كي يطيب من التحت شعلوا له من الفوق يتحمر يدي تحميره، وقدموه مع شوية كمون وشوية هريسه، وبصحتكم شهية طيبة.